صافي. هذا كادو ديالك الوالده. ملي ما وافقنيش الله سبحانه وتعالى اني بس نعطيك العمره، فجاتك واحد الكادو كومكو انا الولاد. نعوض لك واحد شويه. شكرا. ديري على الصواب. تحليتي ولا نحلو انا؟ نحلوهم. انا غادي نحلي شويه. اي اجي دابا سير هاكا خلي دابا ولا انا نحل. رجع شويه اش بيه؟ ها؟ اما العمرات ديالكم بجوج والله قول والله والله توسخ قطعت لكم العمرات ديالكم بجوج، وان شاء الله غتمشيو مع الناس اللي كنتو غادي معاهم. وشتي اللي كيتبع طريق الوالدين عمره ما يخسر في الحياه. يا رويده مقطعه اللي كيامروه بالخير صدقا وصاحبهما في الدنيا معروفا الا وان جاهداك على ان لا تشرك بي ما ليس فلا تطعهما، لكن على ان تشرك به فلا تطع. لكن حينما يكون في المعروف وفي الحياه، فاللي كيكون مرضي مع والديه وفي حياته دائما الرضا بين عليه، هذا راه امتى كيربح؟ ملي كيموتوا الوالدين عاد كيربح، عاد كيبدا يجني الثمار. هو كيكون في الحياه مزيان، ولكن ملي يمشيو والديه بحال شي واحد كيخدام كيتخلص في اخر الشهر. ورمضان ملي كنصوموا في اخر رمضان كناخذوا الاجر، الله تعالى كيعطي للصائمين اجرهم. والوالدين ملي كيكونوا في الحياه معاك انت مرضي موفق للخير، ولكن ملي كيموتوا كيزيد الخير اكثر. والمسقوط حتى هو عا كيموتوا كيبدا يتخلص، هو مفلس في الحياه ولكن لا طول الله العمر قبل منه عا كيموتوا وعاد كيجي الخلاص ديال المعقول.